اسكنوا مينا حلوا باب الدار ولله. ناس الودادية حلوا باب الدار ولله. كلهم هنا حلوا باب الدار ولله. ويمستيت نحلوا باب الدار ولله. ويمستيتنا غير الزين ولله. ويدي خلفه غير الزين ولله. في البداية كنبغي نشكر المجلس الاقليمي والعماله صراحة، لانه قاموا بواحد الواجب الحمد لله، يعني وفروا لنا بعض الشروط لانه نتواصلوا مع الجمهور ديالنا البعمراني. انا كابن المنطقة الحمد لله انه بان واحد الصدى، الحمد لله انه الحمد لله كاين واحد الاقبال على الموروث الثقافي البعمراني. بالنسبة للتصور ديالي كابن المنطقة وكفنان بعمراني، الحمد لله كاينين المواهب ان شاء الله، راه كاين المواهب خاصهم غير شوية الدعم، والحمد لله اللي كما كيقولوا كيشتي في الخوف، وان شاء الله غيكون على الخير الخدام.